الملكة يضحك الغمام من الأطلس تخنيفر الشامخة الشاعرة نعيمة القصباوي. شكرا لاتحاد المبدعين المغاربة على هذه الدعوة الكريمة، وطوبى للسيدة الجليلة هذا الشعر الجميل. قصيدتي بعنوان مع كل شيء بعد أمي يحزن، أسفة من الفرح إلى الحنين. شكرا. ما كل شيء بعد أمي يحزن، عين الشمس الحوراء مالت بجذعها نحو البحر فغير الماء سحنته، مارس الآن مر عيناه الخضراوان قلب لا يعرف الله، غابة إسمنت تقف فوق جرحي، حلم غاب بين مفاصل خيبة. ما كل شيء بعد أمي يحزن، رعشة الأطلس مدسوسة في دمي، وشدائلها البكر مسجاة على البيادر. يا نار يا نار كوني رعودا وشهقة، لعل الآتي لا يجيء وتعلق الرغبة في نتوء الهاوية. ما كل شيء بعد أمي يحزن، القلب موغل في السهو، كفه اليسرى تبيع الحب بالتقسيط، واليمنى صهيل في متاهات الوقت. أكان يعرف الليل دائي المتفشي في الضلوع؟ أكان لابد أن يبعث للشوق رسالة؟ لا ميمة توجعني عدا ميم أمي حينما يمطر مائي المشتهى في متانة الموت. ميم أمي مرايا مشروخة في عظمة الروح، واللام لبلابة ترسم في الأعالي ضحكة الياء في المفردات وفي دمي، وفي كف مصقولة الضوء لا سر لتائها سوى أن زورار الليل عن روائها آلم كفها أفرغ وهجها أسبل وفرة الغنج في دمها. ها كل شيء بعد أمي يحزن، زهر الأكاسيا يحتفي بوحشة النهار، والجل نار جذوة في حوصلة الليل، وأنا وأمي انهمار في يباس الروح، نقدم العمر سروا أو صلاة أو شهوة ممشوقة الخضى تقرأ خطي على كف غزال. كل شيء بعد أمي صار يحزن. شكرا.